الشيخ السيد محمد أبو الهدى اليعقوبي الحسني هو عالم فقيه شاعر أديب وخطيب بارع، نشأ وترعرع في بيت علم وتقوى وورع، فوالده العلامة والعارف بالله الشيخ إبراهيم اليعقوبي الحسني، وجده العارف بالله الشيخ إسماعيل اليعقوبي، وعم والده إمام مالكية في مسجد الأموي العارف بالله الشيخ شريف اليعقوبي، وخاله الشيخ محمد عربي اليعقوبي، وكل هؤلاء من كبار العلماء في العالم الإسلامية ومن آل البيت النبوي الشريف. وكان والده إمام الجامعة الأموية الكبير وأكبر فقهاء الحنفية في بلاد الشام في عصره. أسلم على يد الشيخ محمد المئات في أمريكا وأوروبا، وتاب على يديه الآلاف، وهو يسافر من بلد إلى بلد في أمريكا وأوروبا يدعو إلى الله تعالى ويدرس علوم الشريعة، وهو مجاز في علوم الشريعة والحديث، وله أسانيد عالية، وقد كان أول من أقرأ صحيح البخاري في أمريكا ولندن، وله عدد كبير من المؤلفات في الحديث والفقه والأصول والمناظرة، والمجموعة من المقالات باللغات العربية والإنجليزية والسويدية. أيها الضيوف الأعزاء، وكم نحن مسرورون بحضوركم معنا في هذا الحفل المولد المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونحن شاكرين لاستجابتكم لهذه الدعوة، وأقدم لكم جزيل الشكر والامتنان باسم رئيس الحركة منهاج القرآن الشيخ الدكتور محمد طاهر القادري حفظه الله تعالى، وجميع من يتعلق بحركة منهاج القرآن. أيها الحفل الكريم، والآن أدعكم مع الشيخ محمد أبو الهدى اليعقوبي الحسني ليتكرم علينا بكلمة طيبة بمناسبة مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم، مشكورا غير معمور. فليتفضل الشيخ محمد اليعقوبي الحسني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى على آلائه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم رسله وسيد أنبيائه، وعلى آله وأصحابه وأوليائه. أما بعد، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا خاتم رسل الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا صاحب المقام المحمود، يا صاحب الحوض المورود. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أبا الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أبا الطيب. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيبنا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي ويا جدي يا حبيب الله. يا مصطفى قبل العوالم كلها، يا مصطفى قبل العوالم
من التكوين. يا مصطفى قبل العوالم كلها والكون لم يبرز من التكوين، أنت الذي لولاك ما كانت سما وعلى البرية كلها قدرا سما. يا من على الرسل الكرام تقدما، أيروم مخلوق مديحك بعدما أثنى عليك الله في التبيين. Dear brothers and sisters, there is no word that can suffice for describing this day, the great day of the birth of the mercy, of the birth of the guidance, of the birth of the light. There is no word. Our words fall short of describing the perfection of humanism and the harmony of the meeting of the heavens and the earth that is in the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam culminated. If I am to say something, it is as Sayyiduna Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala an says, ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد. Hassan ibn Thabit, the great voice of Islam, the great poet of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, I am not praising Muhammad sallallahu alayhi wa sallam by my own words, because there is no praise beyond the praise of Allah, and there are no words beyond the words of Allah subhanahu wa ta'ala in praise of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And no human being knows the rank of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam and the due respect he deserves better than Allah subhanahu wa ta'ala. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم، فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. When we speak of the Prophet of Islam, Sayyiduna wa Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who happened to be my 34th grandfather, alhamdulillah, we are calling the love we have for him in our hearts. When we celebrate the birth of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam on this day, we are not doing him a favor, we are doing ourselves a favor, and we are participating in a ceremony and a festivity that is happening around the world, from the throne of Allah subhanahu wa ta'ala to the bottom land on earth. If we want to sum up the qualities of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, we have two words: al-jamal wal-kamal. Al-jamal wal-kamal, beauty and perfection. If you want to look for beauty and the best example of beauty, then look for Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And if you are looking for an example of perfection, then perfection was perfected in him sallallahu alayhi wa sallam. Al-jamal wal-kamal. People on their varieties